طبعا الدعامه بتاعتنا ان شاء الله طبعا فضل ربنا علينا ان العيانين بتوعنا بيجوا لنا من كل انحاء العالم، عشان الحمد لله بفضل ربنا من نتائجنا. فاحنا النهارده هنشيل الدعامه لمدام مريان من المجر، جايه لنا مخصوص عشان تشيل الدعامه، وكان عامله عمليه في مناخيرها حاجز انفي. شلنا الاولانيه، شلنا الثانيه. هاوس لايف؟ Big relief, doctor. ها؟ Big relief. ريلي؟ مرتاحه؟ Is it good? What about breathing? What about airway? Oh my God. ها؟ It's much more different. مختلفة؟ هي بتقول يعني مختلفة جدا عن قبل كده. أيوة. Anything else؟ ها؟ I feel light. Great. Yeah.